يا من أبكاهما، يا من أحزنهما، يا من أسهر ليلهما، يا من حملهما أعباء الهموم وجرعهما غصص الفراق ووحشة البعاد. هلا أحسنت إليهما، هلا أرضيتهما وأضحكتهما. كم آذيتهما مرارا وهما يدعوان الله سرا وجهارا ويبكيان عليك وأنت صغير إشفاقا وحذارا. كم أطعمتهما حلوا كم أطعماك حلوا وجرعتهما مرا. عد إلى والديك يا ولدي، عد وجاهد فيهما، أحسن صحبتهما. أقسم بالله ثم أقسم بالله والله لن تهنأ بحياتك إذا أسأت وانصرفت عنهما. أي خير يريده هؤلاء، أي رحمة يرجونها، أي بركة في حياتهم ينتظرونها. ليس لهم والله إلا السخط والغضب من رب العالمين. ألم يقل عليه الصلاة والسلام إن سخط الرب في سخط الوالد وإن رضا الرب في رضا الوالد. والله لو صدقوا في طلب مرضاة الله ورحمته لوجدوها في بر الوالدين. والله لو أحسن إليك حيوان مرة واحدة لما نسيت الجميل، فكيف بأبيك وقد أحسن إليك الدهر كله. متى يا شباب، متى ندرك أن عقوق الوالدين ظلم عظيم؟ متى نعي وندرك أن الله يعجل لصاحبه العقوبة في الدنيا قبل الآخرة؟ حذر وأنذر عليه الصلاة والسلام فقال لعن الله العاق لوالديه. أتدري ما هي اللعنة؟ هي الطرد والإبعاد عن رحمة الله. وهذه أحوال الكثير من الشباب، لا يبالي برضا والديه، يتصل به والده مرات ومرات ولا يبالي، يناديه فيتأفف، يطلبه فيتردد. يقول كعب الأحبار أحد التابعين، يقول إن الله ليعجل هلاك العبد إذا كان عاقا لوالديه، ليعجل هلاكه ليعجل له العذاب. وإن الله ليزيد في عمر العبد إذا كان بارا بوالديه ليزيده برا وخيرا. فيا غافل، يا غافل، والدك هو الذي بظله تتنفس وتستعيد قواك. أي نوم تنعم به وقد أغضبته وهجرته؟ والدتك هي النور لحياتك بدعواتها. إذا ذهب النور فوالله لن تجد إلا الظلام يتبعه الظلام، فالحق بالنور قبل ذهابه واسأل الذين فقدوا. والله إن بعض الأبناء إلى الآن لم يفكر في عظيم فضلهما وجميل إحسانهما، والآباء يتحملون ويتغافلون، ومن عطفهم وحنانهم يصبرون ويتحملون. فعذرا أيها الآباء والأمهات، والله رأيته في المطار ذلك الشيبة الكبير وقد احدودب ظهره، يدفع الحقائب بنفسه دفعا، يدفع الحقائب ويحملها بنفسه، وولده خلفه يقلب جوال البلاك بيري بلا مبالاة. قلت له أهذا والدك الذي أمامك؟ أهذا والدك؟ يا حسرتاه، يا حسرتاه، أهكذا نرد الجميل؟ والله ما أشقاها من ساعة تلك الساعة التي لا تفكر فيها بخدمتهما ورد جميلهما. والله ما أتعسها من ساعة تلك الساعة التي ينصرف عنك والدك غضبانا متضايقا منك ومن سلوكك ورفع صوتك. ما أتعسها والله من لحظة تلك اللحظة التي ينام والدك وهو غير راض، تغضبه بسبب شيء تافه من توافه الدنيا، تحزنه من أجل جوال لم يشتريه، تغضبه بسبب شيء تافه، تغضبه من أجل سيارة لم يشتريها أو لم يحضرها لك، تغضبه من أجل نزهة مع أصحاب، تحزنه وترفع ضغطه من أجل ريالات. هو يجمع الدنيا لمن؟ أليس لك أنت؟ هو يكد ويكدح لمن؟ أليس لك أنت؟ كم واجه المصائب والملمات من أجلك، كم أراق ماء وجهه في دين أو شفاعة أو وظيفة من أجلك أنت، كم اسود وجهه بسببك في مخفر شرطة أو مركز هيئة. تذكر يا ولدي، تذكر أنه يحبك حبا جما، وخوفه عليك وحكمته التي تغلب حكمتك قد تجعله يتأخر في تلبية طلباتك، فقد يرى ما لا ترى، وقد يكون مهموما بدين أقض مضجعه أو بأمور أهم مما تفكر فيه وتبتغيه. إن الله حرم الإساءة،
إن الله حرم الإساءة إليهما ولو بكلمة أف. هذا في حق من يقضي الحاجة لكن بتأفف بتضجر، فكيف بمن يرفض قضاء الحاجة أصلا؟ فالأمر أشد والله. إن من القلوب من هي أشد قسوة، وما أشد العقوق وما أبشعه حينما يكون الأبوان في حال الكبر. من الذي أهلكه؟ الذي هد هذه العظام؟ من الذي جعل هذا الظهر ينحني؟ إنه أنت، إنه التعب لأجلك، والآن تعرض وتتولى. فيا حسرتاه، يا حسرتاه على أحوال هؤلاء. بعضهم والله يقدم زوجته على أمه، وآخر تغره وظيفته ومنصبه، وثالث يطغيه المال والمرتب، والآخر والمسنين. والله إن المختصة في دار المسنين، واذهبوا إلى دور المسنين، والله إن المختصة تقول إن بعض الأبناء يأتي بأمه ويرميها في المستشفى ويدعي أنه فاعل خير، فتنتظر أمه وتنتظر وتنتظر، فيهرب هذا الولد وهي تنتظر على أمل أن يعود حتى يطول الانتظار، فيضعونها في الدار فانظر ماذا يفعل بعدها. يبدأ بالاتصال: هل فلانة موجودة؟ إذا قالوا نعم أقفل السماعة، وإذا قالوا ميتة جاء ليكمل إجراءات الدفن. وحسبنا الله ونعم الوكيل. ليتنا متنا قبل أن نسمع مثل هذه المآسي. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. أماه هنيني مرتفع يسمعه القاصي والداني. أماه ذكرتك غائبة فسئمت زماني ومكاني، أعياني رسمك في ذهني وجها يستجمع أحزاني. يا ملك الموت أما تدري من بعدك هدت أركاني، وحبال البعد تحاصرني وتشد وثاق الحرمان. سأبرك أمي فالدمعة تحرق أجفاني،